اليوم موضوعنا هو حول الشعر، كيف نزيده من الكثافة دياله وجماله، لكن بطرق طبيعية، لأنه هناك من الطرق الأخرى لكن الكثيرات يتخوفن من المشاكل الآثار الجانبية، يعني التساقط، تسبب التساقط نتيجة وجود المواد الكيماوية وما إلى ذلك. إذا كل شيء ماشي للطبيعي، كل شيء ماشي للطبيعي، مواد طبيعية ووصفات اللي هي سهلة في التحضير، اللي فريمون في متناول الجميع، سهلة واللي كتعطي نتيجة، والأهم هو النتيجة هي اللي مهمة. صحيح. غادي نشوفوا واحد الوصفة اللي رجعنا عاوتاني كنسمعوا عليها بزاف. كانوا كيستعملوها زمان، ولكن ما بقيناش كنسمعوا عليها، ولا ما بقيناش كاع كنشوفوا هذه الوصفة، لأن لي زابيتود ديالنا تبدلوا. قبل كان كلشي كيتستعمل، يعني مثلا كناكلوا شي حاجه، كناكلوا التمر ولا كناكلوا الزيتون ولا ما كنلوحوش النوايا ديالو، on ne jetait pas les noyaux. D'abord on jette beaucoup de choses, alors qu'avant on réutilisait les choses, on يعني utilisait vraiment tout. عظم التمر، عظم الزيتون، عدم التمر. دابا الوصفه اللي غادي نشوفوا دابا، j'étais au courant عدم الزيتون, j'en avais jamais entendu parler. وي دابا غادي نشوفوا وصفه جوستومون بالعدم ديال التمر. Absolument. دونك كي تري تري افيكاس، كانت كتستعمل زمان وكانوا كيستعملوه حتى في الكحول. وي تعدم الزيتون جو في الكحول. وي بور للكثافه ديال الشفار. Je sais pas ce qu'en pensent les ophtalmos. Donc هادشي ديال العينين on passe. Oui, on va se concentrer très sur les cheveux. Je sais pas ce qu'en pensent les dermatos non plus. Mais voilà, c'est des recettes de grand-mère comme on les appelle. C'est des recettes de grand-mère. On va pas en abuser. Bien sûr, on va essayer de faire les choses proprement surtout. وفاش كنستعملوا هاد المواد هادي غالبا كنرقدوهم في الزيت، ومن بعد ما كنستعملوا غير الزيت اللي رقدنا فيها هذيك المواد. اذا ما نطحنوش غادي نطحنوه. احنا غادي نشوفوا الوصفه ديالنا شنو غادي نحتاجوا فيها. علاش انا سالتك السؤال؟ لاني باسكو خصك تحمرهم قبل. قلت احنا ما تكفينا مع الرز، ما تكفينا مع الرز ومشاكل الرز. Alors juste un détail pour toutes ces recettes, justement ce n'est pas lorsqu'on a une pathologie du cuir chevelu. Il faut pas les utiliser. Il faut pas les utiliser quand on a des problèmes d'alopécie. Pour ces choses-là, il faut aller voir un dermato. Absolument. Voilà, ça c'est vraiment on a envie de se faire plaisir, on a envie de faire un truc à la maison, on a un cuir chevelu sain et on a envie de booster sa chevelure déjà saine. Absolument. Quand c'est une chute de cheveux normale, une chute de cheveux saisonnière, voilà, quand il n'y a pas une pathologie, quand c'est pas un problème qui nécessite de voir un médecin, on peut se permettre d'utiliser ces recettes. Et bien sûr, si on réagit à la recette, on arrête. On arrête, absolument, tout à fait. Alors, غادي نحتاجوا النوايا ديال التمر بحال اللي قلنا. غادي نحتاجوا نواة التمر. غادي نحتاجوا السكينجبير طري. اوكي، لي راسين. فوالا، راسين دو جينجامبر. غادي نحتاجوا القرنفل. غنحتاجوا ازير. وغادي نحتاجوا الا بغينا نزيدوا معاه، نقدروا نزيدوا معاه الزنجلان. ازير طري. ازير طري، وي. اوكي. اذا سكنجبير، قرنفل، ازير وزنجلان سي تو فو. زنجلان وطبيعه الحال علف ديال التمر. وي، العظام ديال التمر. واكيد غادي نحتاجوا زيت الزيتون، ولا نقدروا نزيدوا معها حتى زيت الخروع، حيت زيت الخروع كنعرفوها مزيانه بزاف الكثافه ديال الشعر. Surtout si on a les cheveux très secs, les cheveux gras, éviter l'huile de ricin parce que ça s'enlève très difficilement. Lourd, oui, ouais. Absolument. Donc l'essentiel c'est l'huile d'olive. يمكننا نديروا هذه الوصفه هذه غير بزيت الزيتون. الا بغينا نخلطوها بزيت الخروع يمكننا نخلطوها بزيت الخروع. دونك غادي نحتاجوا الكاس صغير ديال الزيت. غادي نحتاجوا لواحد الحفينه صغيره ديال العظام ديال التمر. غادي نشفوهم في الفران، غنيبسوهم في الفران واحد 5 ولا 10 ديال الدقائق على ما كيكحالوا. فاش كيكحالوا كنطحنوهم ولا كندقوهم غير بالمهراز. كنحصلوا على بودره كحله، وهذيك البودره لما يتحمروا يكون سهل تهراسهم. سهل بزاف، كيتفرتوا دغيا.
فرحانه كتشوف فيا. وي جي تيستي نسول المجرب. عاودت لك على نهار ميكسور. وماني باغي نعلل الكره مره ثانيه بنتيجه يمشي ضحيتها الميكسور. كنحصلوا على بودره سوداء، بودره سوداء كتفكرنا شويه في البودره ديال الكحول اللي كنستعملوا للعينين. غادي نحتاجوا قلنا سكنجبير طري. هذاك السكنجبير كنقشروه وكنحكوه وكنحافظوا بالماء ديالو. نحتفظوا عليه بالماء ديالو، ولكن بالتخت ديالو لما ينحك كنخليوه هكذاك غير كنحكوه بكل كله. كنزولوا له غير القشره قبل ما نحكوه، كنحكوه كنستعملوه هكذاك. غادي نحتاجوا 12 حبه ديال القرنفل، وغادي نحتاجوا بحال اللي قلنا ازير، وإلا درنا معاه زنجلان حتى هو كنطحنوه تماما. دونك هاد الشيء كله ما نساوش زيت ديال الزيتون نسخنوها واحد شويه قبل باش كتزول منها الاملاح ديالها باش ما كتنشف لناش الشعر. هاد الشيء كله كنخلطوه مع الزيت، وكنعاودو نردو داك الزيت تسخن شويه. من الاحسن يفو لو فيغ او بان ماري باش ما كتسخنش الزيت دغيا، باش كيطلق فيها هادوك المواد اللي درنا فيها. اي on va mettre tout ça dans un bocal de verre. كنديروا هادشي في قنينه زجاجيه من الاحسن، وكنخبعوها في واحد البلاصه اللي ما كيشوفهاش الضوء من الاحسن. ما كتشوفش الضوء. Voilà, c'est mieux de garder tout ça dans un placard, loin des rayons lumineux باش كتبقى كنحافظوا على المنافع ديال الخليط ديال ديك الخلطه. وخاصها ترقد مده عاد يبدا فيها الاستعمال. لا ماشي ولا بدا، لان سخناها شويه في البان ماري. عامه هاد المقادير هادي، هاد كاس ديال الزيت كتصبر لنا واحد الشهر. دونك سي 4 اوتيليزاسيون، 4 ديال المرات، لان الا درناها مره في الاسبوع. فاش كنستعملوا الخليط ما كنهزوش المواد الصلبه، كنهزو غير الزيت. اوكي، يعني خليها في القعر، هذيك القعر القنينه كنهزو غير الزيت، وبهذاك الزيت اللي كنشقوا به شعرنا. بالنسبه اللي بشرته يعني او شعره جاف كيف قالت ياسمين، نو كيف قلت انا بوغ الخروع، اما الويل دوليف ماشي صالح لجميع الانواع، صالح لجميع الانواع. بالعكس الا كان الشعر جاف هذه منفعه امتياز. ولكن بالنسبه الا كان الشعر دهني ماشي مشكل. يمكن éviter de le faire une fois par semaine. Tu vas le faire par exemple une fois toutes les 2 semaines. Et en fonction du besoin. Et en fonction du besoin, tout à fait. شي مرات واخا كيبقى الشعر مزيد شويه ولا دهني واحد شويه اكثر من العاده، ولكن المنفعه ديال لو سوان ديال الخليط أحسن. Par contre, l'huile de ricin est à proscrire pour les cheveux gras. Complètement déconseillé pour les cheveux gras. حيت زيت الخروع ثقيل بزاف، خاطر بزاف ودهني أكثر. يزيد من البصيلات إفراز الدهنيات أكثر. Non, c'est terrible pour les cheveux gras. زعما c'est. Oui, et on n'oublie pas que dans certains cas, c'est l'excès de gras et l'excès de sébum qui cause la chute de cheveux ou qui empêche la repousse du cheveu. Donc il ne faut pas étouffer il faut pas étouffer le cuir chevelu. صحيح، لأنه الشعر الدهني لما يكون مزيت هي اللي كتكثر فيه الطياح، يكثر الطياح وكثير التساقط ديالو. وي بالفعل. دونك قلنا مرة في الأسبوع العدم ديال التمر، سكينجبير طري، 12 حبات ديال القرنفل، ازير، وإلا بغينا الزنجلان حتى هو الا كان شعرنا دهني نتفاداوه. فوالا مره في الاسبوع كنستعملوا الزيت ديال هذا الخليط هذا. تنبت الشعر، كتزيد في الكثافه ديال الشعر، وسورتو الا كانوا الفراغات. كاين بعض الناس اللي كيخوالهم راسهم في بعض المناطق، كنركزوا على هذيك المناطق. et le résultat est vraiment fabuleux. وده كريم الطريقة، يعني لما قلتي نركزوا كيف واش التدليك بعملية تدليك. وي عملية التدليك مهمة جدا، لأن الغلونس لا سيركولاسيون سانغين كتسرع وتنشط الدورة الدموية سورتو هذا البرد هذا cuir chevelu مسكين. Oui. Donc voilà, il faut vraiment relancer l'activité sanguine.
et c'est ce qui favorise aussi la repousse du cheveu. تماما. في وصفة ثانية؟ في وصفة ثانية هذه غادي نشوفوها، هي وصفة سهلة كتحضر دغيا بسهولة وما ما كتاخذناش واحد الوقت كبير. هي كتعطينا غير لو فوليوم، ما غاديش تعطينا الكثافة ديال الشعر، ولكن حجم الشعر يبان، ولا ما غاديش اسكو تدب علينا شويه، اسكو تدب علينا شويه. اي سورتو سي اون اون ا بوزوان instantanément ça marche très très bien. C'est une eau de rinçage ou là un lait de rinçage avec de l'avoine. Donc soit de l'avoine يا اما بالشعير يا اما بالصديق ديال ياسمين الروز. ما يقعد الشعر اشهب شوي لا لانه النشاف في الروز يعطي لون. Ça donne vraiment beaucoup de volume et ça donne aussi beaucoup de brillance. Le miel aussi. Oui, العسل حتى هو un masque de miel et après on lave les cheveux, le cheveu est gainé. Oui, tout à fait. غير شويه كيكذب عليك زعما الا احتاجيتيه راه يوقف معك، ولكن لا معاك داك الساعه لا معانا. Donc pour le volume et la brillance, donc يا اما لو لي لافوان، دونك كنديروا يترو ديال الماء و4 ديال المعالق ديال الشعير وكنغليوهم كنصفيوه كنستعملوا الماء ديالو. on se rince les cheveux avec. دونك فاش تغسل شعرك هذا لا ديرنيير او دو رانساج غديرها بهذاك الماء ومن بعد بخاخ ونديروا في بخاخ وبعد نمروا على الشعر. لان كيف ما كان الحل هذه ثقيله شويه، دونك اون فيرس لو دو رانساج وكنشلوها من بعد. من الاحسن بالماء بارد ولا بالماء دافي بحق ما نشلوهاش بزاف. لو فريسون دو فريسون الماء بارد. اذا هذاك الماء هذاك الشعير اللي درناه وغليناه في الماء نغلوه نصفيوه وغيكون غير ماء، غادي يكون ماء، ولكن كيف ما كان الحال كيكون ثقيل شويه. دونك نشلوه ما كيبقى لي في ديالو غير ما نشلوهش بالماء سخون. لا ميم شوز افيك الروز ونفس الشيء مع العسل. Donc voilà, ça c'est des astuces très rapides. شي مرات كنحتاجوهم غير كنبغيو نبدلوا الشكل ديال لو كوافاج ديالنا ولا on n'a pas envie de forcément passer chez le coiffeur. Ça donne un effet très très sympa, c'est très efficace et ça donne vraiment l'effet de volume. On a l'impression d'avoir plus de cheveux sur la tête.